Voilà خوتي، بالنسبة لهاد les piles هادو ليثيوم، كاين ناس بزاف تغلط فيهم طيشهم، راهي عندها 4 سنين ولا 5 16. Voilà، نقيسها même pas 6. ال problème دايرين sécurité exprès، كي تشوفي ولا تحطها تشارجي بزاف، واش دير؟ هي تكوبي. مالا انا ندك التورنيفيس، نعاود نرجع لها الحديدة تاع ال sécurité، ما نفورسيش بزاف. نحطها، عندها 4 سنين ولا 5 ما ديماراتش، mais كي نحط دركا واش نلقاها؟ نلقاها ولات البكري بلا لاباس عليها. على هادي هما ريكيبيريهم في كارفور، ريكيبيريهم partout، juste يعاودو لهم الغلاف طب يعاودوهم. Eh ben كاينه اللي تموت، c'est vrai، كاينه اللي تموت، mais هنايا تحت هادي ندير لهم sécurité، كي تسخن تشوفي تطلع هذيك الحديدة تولي تحبس، تولي ما تفيكسونيش خلاص. بصح هي في الحق كي تحط التورنيفيس هنا بشوية وترجع الحديدة تولي تخدمها، ولات لبلاصتها. بالنسبة لليثيوم، voilà.